إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، إن التحليل والتحريم حق لله وحده، فالحلال ما أحله الله والحرام ما حرمه الله. ولقد أنكر سبحانه وتعالى على أقوام جعلوا مصدر التحليل والتحريم من قبل أهوائهم، فقال عز وجل: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. وقال جل وعلا: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا، قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وإن من أكبر الجنايات يا عباد الله أن يتصدر المرء للخوض في دين الله تحريما وتحليلا من غير علم ولا بصيرة، وهذا مع كونه جناية عظمى، ففيه سوء أدب مع الله تبارك وتعالى، حيث يتقدم بين يديه فيقول في دينه وشريعته ما لم يعلم. قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. إخوة الإسلام، لقد رسم السلف الصالح رحمهم الله تبارك وتعالى المسلك الوضاء في هذه القضية ديانة وتثبتا وورعا، فهذا أعلم الأمة وسيدها وإمامها صلى الله عليه وسلم يسأل عما لم ينزل عليه فيه وحي فينتظر حتى ينزل عليه الوحي، وآيات يسألونك في الكتاب العزيز غير قليلة. وهكذا كان الأجلاء من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهذا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وقد سئل عن معنى آية من كتاب الله فقال: أي سماء تظلني وأي أرض تقلني إن أنا قلت في كتاب الله ما لم أعلم. وهذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه حين تنزل به الحادثة يجمع لها أكابر الصحابة ويستشيرهم فيها. قال ابن مسعود رضي الله عنه: من سئل عن علم يعلمه فليقل به، ومن لم يكن عنده علم فليقل الله أعلم، فإن من العلم أن يقول لما لا يعلم الله أعلم. ورحم الله الإمام الشعبي حينما سئل عن مسألة فقال: لا أدري، فقال له أصحابه: إنا نستحي لك من كثرة ما تسأل فتقول لا أدري. فقال رحمه الله تعالى: لكن ملائكة الرحمن لم يستحيوا إذ سئلوا عما لا علم لهم به، فقالوا: سبحانك لا علم لنا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وكان عطاء بن أبي رباح يقول: لا أدري نصف العلم. وقال بشر الحافي: من أحب أن يسأل فليس بأهل أن يسأل. معاشر المسلمين، إذا كان هؤلاء الأئمة مع جلالة قدرهم وعظيم مكانتهم يسلكون مسالك التورع والتثبت، فكيف هي الحال الآن؟ من هب ودب يتكلم في شرع الله تحليلا وتحريما، فصار عوام الناس كلهم علماء في شريعة رب العالمين. أما إذا سئلوا عن علم دنيوي تجرأوا عن الكلام وردوها إلى أهلها. قال ربيعة الرأي: ولبعض من يفتها هنا أحق بالحبس من السراق. قال بعض العلماء: فكيف لو رأى ربيعة زماننا؟ ففي الصحيح من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا
فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. وكم رأى الغيور نزالا في حلائب العلم ومتطفلين في ساحات المعرفة وهم ليسوا منها في قليل ولا كثير. ديدنهم الجرأة على الفتوى ودأبهم التجاسر على التحليل والتحريم، متشبعين بما لم يعطوا يتكلمون بما لا يعلمون. وفي تدافع الفتوى وذم المسارعة إليها أورد ابن عبد البر رحمه الله قول عبد الرحمن بن أبي ليلى رحمه الله قال: أدركت 20 و100 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما كان منهم محدث إلا ود أن أخاه كفاه الحديث، ولا مفتن إلا ود أن أخاه كفاه الفتوى. وهذا إمام دار الهجرة الإمام مالك رحمه الله يقدم عليه رجل من مسافة بعيدة فيعرض عليه 40 مسألة فيجيب عن 4 منها ويقول في 36 مسألة الله أعلم. فيقول له الرجل: أنت مالك بن أنس، إليك تضرب أكباد الإبل وإليك الرحلة من كل بلد، وقد جئتك من مسافة بعيدة وتقول الله أعلم. ماذا أقول لأهل بلدي إذا رجعت إليهم؟ قال له الإمام مالك: قل لهم إن مالكا لا يدري. وكان الإمام أحمد رحمه الله تعالى كثيرا ما يسأل فيتوقف أو يقول لا أدري. هؤلاء هم الأئمة، ونحن في هذا الزمان تتعجب من أحدهم يجيب في عظائم المسائل مما لو عرضت على عمر لجمع لها أهل بطر. أما علم هؤلاء أن الجرأة على الفتوى جرأة على النار. والله جل وعلا يقول: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه تجدوه غفورا رحيما. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم اقتفى. أما بعد، أيها المسلمون، إن الواجب حماية هذا الدين ودفاعا عن أحكامه وتشريعاته، أن يحجر على كل متكلم في الشريعة تحليلا أو تحريما وهو لا يحسن. ألا فليعلم هؤلاء أنهم بكلامهم في الشريعة إنما يوقعون عن رب العالمين. فلو أن شخصا سألك عن طريق بلد من البلدان فقلت الطريق منها هنا وأنت لا تعلم لعد الناس ذلك خيانة منك، فكيف وأنت تتكلم عن طريق الجنة وأنت لا تعلم؟ فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن القول على الله بلا علم ضرب من الكذب عليه سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. ومن ذلك الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم وترويج الأحاديث الموضوعة عليه. وقد قال عليه الصلاة والسلام: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم وارحم موتى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.
اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.